السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله بخير. اليوم أكلتنا من الأكلات الخليجية اللي كتير كتير طيبة، وهو متشبوس الدجاج الكويتي، أو مثل ما بيقولوا عنه متشبوس الدياي. أكلة كتير كتير طيبة وكتير لذيذة، وعن جد أكلة خيال، من الآخر خيال. وتتقدم معاها الدقوس الكويتي كمان، حتلاقوا طريقته بالوصف إذا الله راد. أكلة ظريفة كتير وطيبة كتير كتير، ويعني مختلفة كليا عن الأكلات اللي نحن متعودين عليها، مثل الكبسة أو المندي أو هالأمور هي، بطريقة سهلة وظريفة، وحتعجبكم كتير كتير إن شاء الله. بسم الله ما شاء الله. والطعم ما بوصف لكم إياه، صاير خليط يعني بين أطعمة كتيرة، لأنه مكوناتها مختلفة وكتير كتير ظريفة ما شاء الله. ويلا نشوف طريقتها. أول شي بدنا نسلق الدجاج. طبعا أنا الطريقة هي اللي اخترت لكم إياها، هي طريقة سهلة، يعني مو مثل الأصلية 100%، بس لأنه بتكون أسهل عليكم. هلا بنحط الدجاج بمي باردة تكون يعني من الحنفية، وبعدين بنشعل النار وبنستنى لحتى تطلع الزفرة. مثل ما شايفين بنقش الزفرة تبعها 100%. وبعد ما نقش الزفرة بنبلش نحط المطيبات: بصل مقطع أرباع، وهدول البهارات اللي هن قرفة وقرنفل وهيل وورق غار، وملح طبعا، ملح حسب الرغبة. هلا هون بس لتغلي بنسكرها وبنضغطها مثل ما شايفين، وبس لحتى تصفر درجة الضغط بنعيرها نص ساعة، أو نص ساعة إلى 5 دقايق. وهيك هلا بكون الدجاج استوى معنا إذا الله راد. وهلا بدنا نكرمل البصل، بدنا نحطه بالمقلاية مضادة للالتصاق من دون زيت ولا أي مادة دهنية. بنضل نحرك فيه لحتى يدبل وياخد لون الكراميل، يعني يصير لونه على بيج تقريبا أو بني فاتح. ممكن نعتاز شوية مي مثل ما شفتوا، بنحط مسلة مي مشان يتكرمل بشكل أفضل. وطبعا بدنا نضل عم نحركه مشان ما يحترق. شايفين كيف هلا تغير لونه؟ وكل ما لعب بيتكرمل اكتر واكتر. شايفين كيف لونه صار؟ هلا بنحط الزيت وبنكمل تقلايته. وبعدين هلا بنحط الحمص المسلوق، يعني مسلوق 90%، ما بدنا يكون دايب بالمرة مشان ما ينهرس ويدوب. وهون حطينا الزبيب المنقوع، الزبيب بندوب بزر ويكون منقوع بالمي افضل. بنقليهم كلهم سوا. بعدين هلا بدنا نحط البهارات اللي هنن ملح حسب الرغبة، بهارات مشكلة، هيل مطحون، لومي مطحون، وبنعمل لهم تحريكة. هلا للرز حطينا زيت نباتي، بعدين حطينا هالبهارات اللي هي قرفة وقرنفل، هيل ولومي، طبعا كلهم حب. منقليهم شوي لتطلع الزيوت العطرية اللي فيهم. بعدين بنحط مرقة الدجاج، طبعا لكل كاسة بنحط كاسة وتلت من مرقة الدجاج، كل كاسة رز بنحط كاسة وتلت من مرقة الدجاج. هلا هون حطينا ملح وبهارات مشكلة، وبس لتغلي المي بنحط الدجاج عفوا بنحط الرز المغسول، مغسول غسيل بس مو منقوع.
بنعمل له هيك تحريكة صغيرة وبس ليغلي بنسكر الطنجرة وبنوصل على آخر شي وبنتركه بين 20 ل25 دقيقة. هلا بعد 25 دقيقة استوى الرز ولا أحلى من هيك. بنقيم البهارات اللي على الوش، وبنحط جزء من الحشوة مثل ما شايفين، بنفرفدهم شوي هيك يعني على نص الرزات. بعدين هون بنحط اللون الأحمر على الطرف، وبنسكر الطنجرة وبنتركهم تقريبا شي 5 دقايق لياخدوا من بعضهم. وهلأ بنحاول قدر المستطاع ناخد من الحشوة اللي حطيناها ونقيمها. هي المهم هلأ انه اخذت من النكهة. بعدين بنحرك الرز وبنخلطه سوا مشان يصير لونين. طبعا اذا لقينا اي شي من البهارات الصحيحة بنقيمها. هلأ طريقة التقديم: بنحط الرز بأول طبقة، بنحط فوق الحشوة، بنوزعها منيح فوق الرز، بعدين بنحط الدجاج والمكسرات. طبعا بنزينه مثل ما شايفين، وإن شاء الله ألف صحة وعافية. إن شاء الله تكون عجبتكم الأكلة كتير كتير طيبة وطعمتها خيال. هيك صارت الأكلة جاهزة، إن شاء الله تكون عجبتكم. طعمتها عن جد كتير كتير طيبة. إذا عجبتكم لا تنسوا تدعموني. كان معكم الشيف باسل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.